أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم. وإن خفتم ألا وإن خفتم ألا تقسطوا. बेटा मेरी وإن, आवाज आपको साफ आ रही है? وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. وإن خفتم ألا غنى नहीं होगा बेटा. وإن وإن, خفتم. وإن خفتم ألا وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. ذلك أدنى ألا تعولوا. ذلك أدنى ألا تعولوا. تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة. وآتوا النساء الصد- صدقاتهن نحلة. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة. فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما. ولا تؤتوا ولا تؤتوا السفهاء ولا سفهاء. ولا تؤتوا السفهاء ولا تؤتوا السفهاء أم أموالكم التي جعل لكم
جعل الله ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها ولا تؤتوا ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا وارزق وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا दोबारा शुरू से पढ़िए أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا ذلك أدنى ألا تعولوا وآتوا النساء صدقاتهن نحلة وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا مريئا مريئا
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها. ولا تؤتوا السفهاء ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما जी बेटा जब हमें दोबारा पढ़ना हो तो अमवालकुमुल्लती नहीं पढ़ेंगे, बल्कि अमवालकुमुल्लती पढ़ेंगे, क्योंकि अमवालकुम अलग वर्ड है और सुफहा अलग वर्ड है। तो ये जो आखिर में हमजा है, ये सुफहा पूरा एक वर्ड है। अमवालकुमुल्लती ये ऐसा हो जाएगा कि एक वर्ड का आखिरी अ, आखिरी आखिरी लफ्ज हमने उठाया और उसको अगले वर्ड के साथ मिला दिया। तो सुफहा का जो हमजा है ये किस वर्ड का है? अमवालकुम के साथ पढ़ना है या सुफहा के साथ पढ़ना है? सुफहा के साथ तो अमवालकुम यहाँ से स्टार्ट नहीं करेंगे, अमवालकुमुल्लती से स्टार्ट करेंगे। ठीक है। ठीक है वला अम्वालकुम वला वला तु السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها. वला तुस्सुफहा अम्वालकुम أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقكم فيها وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. فيها وارزقوهم وارزقوهم فيها فيها وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا